هاي يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. النهارده ان شاء الله هنعمل كده ايه بقى؟ بامية باللحمة. وان شاء الله الطعم تحفة في حتة تانية. جبت الحلة، نزلت عليها زيت زيتون. طبعا أنا اليومين دول بستخدم زيت زيتون كتير عشان خاطر خفيف يعني وكده، عشان خاطر المعدة عندي مدمرة حرفيا. المهم يا حبايبي، جبت الحلة ضفت فيها زيت الزيتون. وبعد كده قطعت على نار بصلاية، كان عندي حتتين دايما كده، ضفتهم على زيت الزيتون وقلبتهم كويس جدا مع البصل. وجبت 3 فصوص توم، هرستهم كويس ورحت جايه حطهم برضو مع البصل. بجد الريحة كانت في حتة تانية. قلبتهم كويس. أنا بعشق البهارات تيرانات في كل حاجة بصراحة يعني. نزلت بقى بميجي وفلفل أسود وكمون وسبع بهارات وقلبتهم كويس جدا. وبعد كده نزلت بقى ايه بالعصير الطماطم، هقلبهم كويس جدا. وهرجع أضيف بقى الملح. هنا ضفت الملح زي ما انتم شايفين. وهرجع أقلبهم تاني. وحطيت شوية سكر، يجي نص معلقة سكر كده. وهنا في حلة تانية كنت أنا مقطعة اللحمة، وبدأت بقى إن أنا أشوحها، قطعت عليها البصلاية. وبرضه نزلت عليها بالبهارات، فلفل أسود وكمون بقى وسبع بهارات، بهارات اللحمة. بدأت إن أنا أشوحهم وقلبتهم كويس جدا. هنا كانت السلطة بتاخد ايه، اللون بتاعها الحلو اللي احنا عارفينه. اللهم بارك، الريحة كانت في حتة تانية. هنا الطماطم زي ما انتم شايفين بدأت ان هي ايه بقى تهدر. نزلت عليها بالبامية. البامية دي ما خدش معايا وقت عشان انا كنت سلقاها قبلها زي ما انتم شايفين، اللهم بارك، تحفة. هنا طبعا اللحمة خدت نص ساوية كده، طبعا ما سويتهاش كلها يعني، سويتها حاجة، سويتها قليل. وهنا ضفت عليها اللحمة وقلبتهم كويس جدا بقى. اللهم بارك، ما خدش معايا وقت بجد، لما بتتسلق بتبقى اللهم بارك تحفة. وده فيديو